لكم او مقطع جديد. اليوم راح نلعب جيم ببجي مستودع. اليوم راح نلعب بس جيم واحد مستودع لان المقطع بس يتاخر ما ينشر شباب. ولا تنسون اهم شيء اللايك والاشتراك، اهم شيء يطلع المقطع. راح انزل لكم مقاطع افضل واحسن. يلا يا شباب جيناكم. شباب بس الصورة تعلق يقول ما عندك محتوى كذا وكذا. انا ما جاي عندي محتوى والله لا. انا جاي ونسكم اوريكم لعبي. انا هذا لعبي اللي يشوفه خليه يشوف، اللي ما يشوفه خليه يعوف. First point for the red team. طبعا حاليا كاس الأربعة. شريط لا شو لعبني شباب. مو جاي يقطع المقطع، مو خاف المقطع ما ينشر والله. شباب بس يدعمونا بلايك والاشتراك فمشي على مودكم والله. لا ما تفوزون يعني ما تفوزون. يا شباب جاناكم اذا ما تكونوا ما يدخل لا 50 ولا 30. The blue team is in the lead. Reloading. داك يتلعب بالحلو خش فيها رقم. وعد احنا بس لازم 4 مسجل. لا ولا يخافون ولا يفوزوا ولا يطقمون. Nice shot. Cover me. كفو همزين واحد. يا شباب جاناكم الحمد لله نخلص العشرة. ما ذاك ولا يفوزون. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. والله نبوز وخاوض هو. بس والله راس لا عشت علي. مضلع شوف نسمع Great. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. شوفوا النت، شوف النت. الأخير إلي والله ما تفوزون والله ما تفوزون. يلا يا شباب وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك. انا نزلكم مقاطع حلوات اكثر وجه. شوف هذا حسابي اذا تقدرون تدخلون عليه.